ما يمكنش تختار انك دير l'ISTA من بعد الباك وانت ما كتعرفش هاد المعلومات اللي غنبارطاجيهم معاكم دابا في هاد la vidéo. اولا، التكوين ما بقاتش فيه عامين، ولات فيه تقريبا عامين ونص، واللي الا ضاع لي داك النص عام فتقريبا ولات فيه 3 سنين. ثانيا، النظام داخل المؤسسات ديال التكوين المهني هو واحد النظام اللي صارم. اول حاجة ضروري ما انك تكون لابس ولا لابسه طابليه، الا ما لبستيهاش كون اكيد ما تدخلش حتى من الباب. ثاني حاجة، الوقت هو الوقت، راه تقدر تحاسب على ال retard، حراك الغياب. ثالث حاجة، مرحبا بكم في l'empire ديال الممنوعات، فراه ممنوع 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 ممنوع. ونزيدك، وسط المؤسسة ما كتكون لا طالب لا تلميذ، فانت وانتي des stagiaires، يعني بحال راكم في المرحلة ديال stage. خامس حاجة، وياك تمشي تعيط للاستاذ ديالك بروفيسور ولا enseignant، فهذاك اللي قدامك راه هو formateur، يعني تيعطيك واحد la formation، وهنا كاين فرق وكبير. وهذا الشيء غير باش تخرج من عندهم ناضي للشركة وما يلقاو معاك في سوق الشغل حتى شي مشكل من ناحية ديال الانضباط بشكل اساسي. اما من ناحية ديال ال formation ما تستهنوش بها، بحيث راه ال formation قاصحة وبزاف، وكتشمل جميع الامور اللي ممكن انك تقراها في la fac ولا تقراها في مدرسه اخرى. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح من قناة فيديو ماجي.